أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جيم ميم زبر جم ميم دو زبر من جم من غين بيش غو فا ألف مد زبر ثا همزة دو زبر أن غثاء همزة حا زبر أح واو كري زبر و أح و ميم عين بيش مور تا زبر تا دال دو زير دين معتد همزة زبر أ ثا يا زير ثي ميم دو زير من أثيم همزة زير إي ذال ألف زبر ذا إذا تا تا بيش توت لام كري زبر لا إذا تتلى نون ألف زبر نا را دو زبر رن نارا حا ألف زبر حا ميم زير مي يا زبر يا تا دو زبر تن حامية تاسين بيش تس قاف كري زبر قا تسقى ميم نون زير من عين يا زبر عي نون دو زير نين من عين همزة كري زبر نون زير ني يا زبر يا تا دو زير تين آنية ميم ميم زبر مم با زبر با مم با خا زير خي لام زبر لا مم بخيل لام زبر لا يا ميم بيش يوم لا يوم با زبر با لا يوم با ذال نون زبر ذن نون زبر ن لا ينبذن ميم ميم زير ميم با عين زبر بع دال زير دي ميم بعدي ميم ميم زير ميم با يا زبر باي نون صاد زيد نص صاد لام بيش صل ميم بين الصل با زير بي ميم بين الصلب لام زبر لا نون سين زبر نس لا نس فا زبر ف عين ميم دو زبر عم
لنسفعا با نون سير بن نون ألف سبر نا صاد سير صي بن ناصي يا سبر يا بن ناصية تا سير تي بن ناصية با سير بي ذال ميم سبر ذم بذم با سير بي بذنب ها ميم سير ميم بذنبهم ميم بش مو طه سبر طه ها سبر ها مطه را سبر را مطهر تا دو سير تين مطهرة با سير بي همزة يا سبر أي بأي دال يا سير دي بأيدي سين سبر س فا سبر ف را سبر را سفر تا دو سير تين سفرة كاف سير كي را ألف سبر را كيرا ميم ميم دو سير ميم كيرا ميم با سبر با را سبر را برا را سبر را برارا تا دو سير تين كرام بررة ها ميم بش هم فا يا سير في ها ألف سبر ها فيها لام سبر لا كاف ميم بش كم لكم دال يا سير دي نون بش نو دينو كاف ميم بش كم لكم دينكم واو سبر و لام سير لي ولي يا سبر يا ولي دال يا سير دي نون سيدني لكم دينكم ولي ديني همزة نون سيد إن نون سبرنا إن رب سبر رب سبر ب ها ميم بش هم إن ربهم با سير بي ها ميم سير هم بهم ترى سبر ترو ميم يا سير مي ترمي ها ميم سير هم ترميهم با سير بي حا زين حي جيم ألف سبر جا بحجاب را سبر را تا دو سير تين ترميهم بحجارة لام سبر لا ها ميم بش هم ميم ألف سبر ما
لهم يا سبر يا شين ألف مد سبر شاء همزة واو بيش أو نون سبر نا يشاءون ميم ميم سير ميم ميم سبر ما ميم همزة لام سبر اللام كري سبر لا الله ها ميم بيش هم ميم سبر ما اللهم تا ميم سبر تم ميم تا سبر مت تمت بالام سير بال خويا سبر خوي طا سير ري تمت بالخير